السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معايا. كيف ما كتشوفوا معايا في قناتي وقناتكم منوعات ام عمران. فيديو اللي هو جديد وجميل نسجل معاكم. اليوم اخوتي غادي نحضر معكم كيفاش كنحضروا الهريسه الحارة، يعني الهريسه ديال الدجاج بطريقة مغربية، وكنزينوها بهذه الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا معايا بواحد الطريقة احترافية، يعني بالنسبة للاعراس والمناسبات يعني كتجي رائعة. كنحطوها كنزينوا بها الدجاج ديالنا كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقة هذه. يعني اللي بغى يديرها بهذه الطريقة هذه كيديرها، واللي بغى يديرها بهريسه حمراء، واللي بغى يديرها بهريسه خضراء، يعني بهذه الطريقة هذه كتجي حسن، يعني فيها واحد المنظر رائع اخوتي المشاهدين كيف ما كتشوفوا معايا ما شاء الله. واليوم جبت لكم هذا الفيديو هذا اللي تكونوا مستفيدين منه، علاش لا. يعني بالنسبة للاخوات المبتدئين، يعني فيديو رائع وجميل. بهذه الطريقة هذه كنحضروا فيها، كنديروا الحامض دوائر بهذا الشكل هذا، كنوضعوا عليه الهريسه الحارة ديالنا صافي. كنجيبوا الزيتون اللي هو مقطع دوائر بهذا الشكل هذا، كنوضعوه في الجنيبات، يعني طريقه سهلة. هنا خوتي المشاهدين واحد المناسبة، قلت علاش لا اللي ما نصورش مع خوتي المشاهدين بهذه الطريقة هذه، يعني سهلة الخدمة ديالو. انا اي حاجة خوتي المشاهدين كنديرها كنشاركها معاكم خوتي خواتاتي، علاش لا ما نشاركش معاهم، يعني القناة ديالي وديالكم، يعني ماشي غير ديالي بوحدي. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم اخوتي المشاهدين. ما تقوليش في هذا الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وال partage مع الاهل والاصدقاء باش يعم الفائدة للجميع، فضلا وليس امرا. وبشي comment تعليقات يكونوا زوينين بحالكم، يعني محفزين للقناة باش نزيد نعطيكم المزيد اخوتي المشاهدين، ونزيدوا بيا القدام. وبالتشجيعات ديالكم انا مازال مستمرة في هذه القناة كيف ما كتشوفوا معايا. انا بالفضل ديالكم باش كنستمر، ما بغيتش نرجع اللور. كيف ما كتشوفوا معايا اخوتي المشاهدين بهذه الطريقة هذه، يعني طريقه سهلة ومبسطه. كنتمنى الفيديو يكون واضح معكم. كيف ما كتشوفوا معايا اخوتي المشاهدين بهذا الشكل هذا. صافي كنوضعوا عليهم كيف ما كتشوفوا معايا الزيتون دوائر. كنجيبوا الهريسه الحمراء اللي كنوضعوها في الوسط. يعني الفيديو هو شارح نفسه بلا ما نشرح لكم، يعني الفيديو راه باين وواضح. وكنتمنى هذا الفيديو اخوتي المشاهدين توصلوه لاكبر عدد من اللايكات. يعني واخا كنتعطل عليكم ما كنحطش فيديوهات يعني كثار، ولكن كنجيب لكم شي حاجة اللي هي مفيدة ومستفيده. يعني انا كنستافد منكم وانتم كتستافدوا مني. كنتمنى خوتي المشاهدين هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكنتمنى يعجبكم ونال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بال partage وباللايكات ديالكم وشي تعليقات يكونوا محفزين للقناة، فضلا وليس امرا. سمحوا لي الا كنت طولت عليكم الفيديو. صافي كنوضعوه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، يعني الفيديو باين اخوتي المشاهدين. يعني كيجي فيها واحد المنظر رائع، التزيين ديال الدجاج. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندنا الهريسه حمراء والهريسه خضراء. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي ما كطلعليش القناة ديالك، منوعات ام عمران، يعني ال profil الاول ديالي انا. يعني كاينه بزاف د الاخوات حاطه نفس العنوان ديال ال profil ديالي انا، واخا المحتوى كتكون مختلفة ولكن نفس ال profil ديالي انا. بزاف د الاخوات كيكتبوا القناة ديالي ما كتطلع لهمش، كتطلع لهم قناة واحدة اخرى. هنا كنوضعوا هاد الزيتون الاسود بهذا الشكل هذا، حتى هو كيعطيها واحد اللمسة، كيزيدها واحد اللمسة رائعة. صافي هنا خوتي المشاهدين بهذا الشكل هذا كنوضعوه هاد الزيتون هذا. صافي هنا خوتي المشاهدين كنكتفيو الفيديو ديالنا بهذا الشكل هذا، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم اخوتي المشاهدين. وما تنسونيش ب like like like، طلع هذا الفيديو اكبر عدد من اللايكات. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.